أعزائي الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملو في لاسيري نتاع لي زيكزارسيس نتاعنا، وغادي نخدمو اليوم واحد ليكزارسيس خاص في لي تيست باش نزيدو نوضحو لي زيكزارسيس لي درنا في الكور. اليوم هاد ليكزارسيس هذا كيهضر على عندنا باترون اللي il a décidé de calculer le montant de participation au prix de repas de ses employés de la façon suivante. تقدر هذا واحد لو باترون وكيبغي يعاون الناس اللي كيخدموا عنده، داكوغ، كيبغي يعاونهم في الثمن ديال الغوبا اللي كياكلوه. الوغ شنو كيدير باش كيحسب؟ غادي يدير يعاون كل بارتيسيبون، كل سيد كيخدم معاه كيفاش غادي يعاونو، بشحال غادي يعاونو اون فونكسيون ديال واحد المجموعة تاع الحالات، نونسومبل دو كا، باش غادي نلقاو هداك لو باترون بشحال غادي يعاون لومبلويي في الثمن ديال الغدا ديالو ولا لو غوبا اللي غادي ياكلو. الوغ كنقول لنا في الحالة الأولى سي لومبلويي اي سيليباتير، لا بارتيسيباسيون اي دو 20%. شوف، s'il est marié, la participation est de 25%. S'il a des enfants, la participation est de 10% supplémentaire par enfant. La participation est plafonnée à 50%. Si le salaire mensuel est inférieur à 6000 dirhams, la participation est majorée à 10%. Alors, كما كنقول لكم دائما، انت دابا بحال في هذا المثال هذا غادي تحتاج انك تيستي على من؟ انت غادي تحتاج انك تيستي على ان هاد السيد واش سيليباتير ولا ماغيي. غادي دير تعرف انت بوحدك، ما يمكنلكش. شو كيفو يدير هنا في هاد الكا هذا، في هاد الجوج ديال لي كا بعدا الاولى، هنا il faut demander، d'accord، هنا il faut demander à l'utilisateur، ياك، هنا on va lui poser une question يخصو يجاوبنا. دونك هنا أول حاجة غادي نجيو هنايا، أول حاجة عندنا في هاد لو كا هذا demander، ياك، on va demander à l'utilisateur، d'accord، demander à l'utilisateur sa situation familiale. دي la première des choses. ثانيا، d'accord، on va tester، d'accord، tester en fonction ديال واشنو غادي يجاوبنا، d'accord، on va tester si داك célibataire. alors la participation غادي نسميوها par exemple participation، la part، d'accord، اشنو غادي تكون؟ غادي نعطيوها سيدي قالك 10، d'accord. اشنا هي العكس ديال سيليباتير؟ عندها عكس واحد اللي هي ماغيي. دونك هو إن با تريتي لي كا الاخرين، انت ما تصدعش راسك بيهم. دونك هنا غادي يكون عندنا الا ما كانش ماغيي، الا ما كانش سيليباتير غادي يكون ماغيي. قالنا اسيدي هذيك لا بارتيسيباسيون ديالو راها ماشي 10، راها 25 الا راني عاقل. دابا غنرجعو هنا، غادي تلاحظ انت la participation est de 25. شوف، si il a des enfants، la participation est de 10% supplémentaire par enfant. هنا عندك جوج الحالات. الحالة الأولى هو أنك كتهضر على لي زونفون، ولي زونفون ما يمكن لهم يكونوا إلا في الحالة ديالاش؟ إلا في الحالة ديال ماغيي. يعني ضروري أنك ملي غادي تجي، دونك وثانيا انت كي غادي دير تعرف شحال عنده ديال لي زونفون. عاوتاني كما قلنا هنا يلفو واشنو؟ يلفو دوموندي. شو كيف هنا عاوتاني غادي نجيو، ولكن في هاد الحالة هادي نتاع هادي مانا حالة، هادي الحالة ديال ماريين. هنا غادي خصك تجي تقولو عاوتاني هنا tu vas lui demander، on va demander واشنو؟ on va demander le nombre d'enfants. شحال عندك تاع لي زونفون؟ متفقين؟ ملي غادي يجاوبنا هنا ما غاديش نتيستيو. ملي غادي يجاوبنا غادي نشدو لا بارتيسيباسيون ديالنا اللي كانت 25. كاين هنا تقدر تيستي فوقاش، تقدر تيستي تقول سي لو نومبر دونفون اي ديفيرون دو زيرو، ولكن حنا الطريقه اللي غادي نخدمو بها سي با لا بين. انا غادي نقبض هاد لو نومبر
أنا غادي نقبض هاد لو نومبر دونفون، جو في لو مولتيبليي باغ 10 باسكو قالنا عندنا واحد 10% ياك سوبليمونتيغ باغ اونفون. ها هي عندنا 10% سوبليمونتيغ باغ اونفون. وهنا كتجي هاد الحساب هذا اللي غادي نزيدو عدد الأطفال مضروب في 10، غادي نزيدوه على من؟ غادي نزيدوه على لا بارتيسيباسيون ديالنا، ولا غادي نزيدوه على 25 مباشرة. داكوغ، وغادي تكون عندنا لا بارتيسيباسيون هنايا. لا بارتيسيباسيون ديالنا غادي ترجع اشنا هي 25 باسكو لي ماريي زائد عدد الأطفال مضروب في 10. ولكن هنايا غادي يكون عندنا ان تيست، هنا غادي يكون عندك داكوغ هنا ولا بلاش سي با لا بين. داكوغ سي با لا بين. غادي نشوفو هنايا في هاد الحالة هادي نقدر نستغنى على من؟ نقدر نستغنى على هادي. هنا وشنو ربحت؟ انني ما غاديش ندومونديلو لو زونفون حتى نكون في وسط ماغي. شوفوا مازال راني في وسط السينو. داكوغ، شوف الا كان سيليباتير 100% راه عندك 10%. داكوغ، 100% عندك 10%. ولكن هنا فاش كتجي الا كانوا باغ اكزومبل عنده 6 ديال الاولاد، كانوا عنده 6 ديال الاطفال مضروبه في 10 غادي تعطينا 60 زائد 25 غادي تعطينا 85. هو قالك لا، قالك انا من الماكسيموم اللي نقدر نعاونو هو انني نعاونو فاش؟ نعاونو ب50%. لا بارتيسيباسيون اي بلافوني ا 50%. هاد لو كخلاوه اباغ غادي نتريتيوه بوحدو. دونك غادي نجيو يعني هنا في هاد الحاله هادي يا عندي اشنو؟ عندي البلافون في 50%. هنايا البلافون في 50% نقدر نعرفوه بجوج الحالات. يا اما غادي نتريتي لو بلافون في 50% قبل ما نتريتي هاد القضيه ديال لو سالير، ولا غادي نخلي هاد القضيه ديال لو بلافون هي التاليه. داكو، باسكو قالك سي لو سالير مونسيول اي انفيريور ا 600 درهم لا بارتيسيب. شوف هنا عاوتاني عندي كلمه ماجوري. داكوغ، ماجوري ب 10% صافي غادي نزيدلو 10% من لا بارتيسيباسيون اللي غادي نعاونو بها. دونك غنخلي البلافونمون نديرو هنا. البلافونمون صافي انا غادي نجي غادي نقولو ودي شوف راه هي سي هاديك لا بارتيسيباسيون اللي حسبناها لك راها اكبر من 50%. داكوغ، اشنو غادي نرجعوها؟ غادي نرجعوها نقولها وانتيا خصك تبقاي غير 50. الا راكي اكبر من 50 خصنا نخليوك غير 50. ودائما لحد الان راني فاش؟ راني في لوكا ديال سينو نتاع ماغي. دابا حتى نخرج من لوكا نتاع ماغيي، حتى نخرج من لوكا ديال ماغيي هنا. داكوغ، وهنا عندي واحد الحاله اللي غادي نتيستي فيها على من؟ نتيستي فيها على لو سالير. سي سالير اي سوبيريور او ايغال ا 6000 درهم، كيفاش ندير نعرف انا لو سالير؟ باش نعرف انا لو سالير عاوتاني خصني فو دوموندي. D'accord, il faut demander à l'utilisateur, ياك son salaire. خصو يقولي شحال لو سالير ديالو. وإلا كان لو سالير ديالو أكبر من 10 أكبر من 6000 درهم، هو قالي غتاخد لا بارتيسيباسيون غادي تماجوريها. صافي غادي تماجوريها، صافي غادي نزيد عليها 10% ديالها. صافي لا بارتيسيباسيون ديالي هي لا بارتيسيباسيون اللي كالكوليت من قبل. داكوغ، زائد واش دا؟ زائد لا بارتيسيباسيون مضروبة داكوغ في 0.1. داكوغ، يعني بحال الا بغيت تقول هاد الكالكول كامل شنو كيساوي؟ يساوي باردون هاد الكالكول كامل هذا اللي عندك نتا هنايا، هاد لو كالكول كامل اشنو كيساوي؟ هذا باردون هاد لو كالكول هذا يساوي لا بارتيسيباسيون مضروبة في 1 داكوغ فاصلة 1. يعني باش كتزيد لها 10% نتاعها. داكوغ، هادي عاوتاني عندها فانسي متنساوهاش، كما هنايا ريضنا الفانسي نتاع الفانسي الاول. دابا الا جينا نجمعو ليكزيرسيس نتاعنا داكوغ نقادوه هنا، غادي نحاولو نقادو ليكزيرسيس نتاعنا هنا. فوالا نحاولو نقادو ليكزيرسيس نتاعنا. فوالا غنجيو غنجيو هنا نرجعو لو كونتكست دو سيليكسيون. فوالا ها حنا
الكورسور ديالنا هكذا. الوغ دائما غادي نخليو البلاصة نتاع لي فاريابل الا احتاجينا دي فاريابل. داكوغ. شنو قلنا في الاول؟ غادي خصنا نقولو للوتيليزاتور ديالنا افيشي. داكوغ. افيشي غادي يكون عندنا سيزير ولا سيفو بلي. فوالا سيزير شنو قلنا في الاول؟ لا سيتوياسيون فاميليال. داكوغ. سيزير لا سيتوياسيون فاميليال. وملي كنديرو لا سيزي ديال لا سيتوياسيون فاميليال يعني دابا ليوتيليزاتور كيسكي فا دابا عندنا ليغ غادي نحتاج سيتوياسيون فاميليال. سو كي فيدير انا الا غادي نحتاج سيتوياسيون فاميليال غادي نرجع هنايا وشنو غادي ندير؟ غادي نديكلاري هاد سيتوياسيون فاميليال باغ اكزومبل سي اون شين دو كاركتير ولا سي ان كاركتير يقدر يسيزي لي غير يسالي سي ولا ام. وهنا غادي نشوفو غادي نقولو باغ اكزومبل كاركتير. داكوغ. فهاد كاركتير شنو كنحتاج شي حاجه سميتها اس اف. داكوغ. هنا نقدر نعاونو نقولو s'il vous plaît saisir la situation familiale. نقولو سي pour célibataire. D'accord. Et M pour marié. Le contrôle de saisie غادي نقادوه ان شاء الله من بعد. غنرجعو دابا هنا لوكا ديالنا قلنا غادي نتيستيو. شنو غنتيستي هنا؟ غادي نقولو سي اشنو سي اس اف تساوي اشنو؟ سي اس اف تساوي ندير باسكو كاركتير نديرو غير واحد. سي اس اف تساوي سي تساوي سيليباتير. ماشي مشكل درتوها ماجيسكول درتوها مينوسكول هادشي كاع ما يهمش دابا. داكوغ. اشنو الا كانت عندكم اس اف تساوي سي تساوي ماري اشنو قلنا غادي نحتاجو واحد لا فاريابل بارتيسيباسيون نسميوها بارت. اشنو نافيكتيو لها هاد لا بارتيسيباسيون؟ غادي نافيكتيو لها 10. داكوغ. دونك من بعد غادي نلاحظوا بلي ان غادي تكون اونتيي ولا غادي تكون غيال. ما كاين مشكل غادي نديرو اونتيي ولا غادي نديرو غيال مباشرة وغادي نسميوها بارت. هاي لا بارتيسيباسيون ديالنا الى غيال. سينو الوغ عندنا سينو نجي ندير هنايا فانسي وغادي نرجع للسينون ديالي. السينون ديالي لاحظوا اننا داكوغ قلنا له واش عندك دي زونفون. دونك صافي هنا رحنا في لوكا ديال ماريي. الوغ غادي نقولوا له افيشي. داكوغ. افيشي. داكوغ. سيزير s'il vous plaît. D'accord. Saisir le nombre d'enfants. D'accord. S'il vous plaît saisir le nombre d'enfants. احنا سيزينا لو نومبر دونفون في الرا. ها هو غادي يخصو ليغ وغادي نسميوه ان بي ار. داكوغ. ان بي ار او. غادي نرجعو نديكلاريو عاوتاني نقولو له اونتيي. داكوغ. اونتيي ان بي ار او. احنا درنا لا ديكلاراسيون وحنا درنا لا سيزي. لاحظوا بلي هنا راحنا نديرو لو تيست. كان مازال لو تيست حل البلافونمون. هنا غادي نمولتيبليو صافي دير لا بارتيسيباسيون ديالنا هنا. داكوغ. هاديك بارت دابا هاد بارت واش تساوي؟ هاد بارت تساوي 25 باسكو إلي ماريي زائد شحال؟ زائد اللي سميها ان بي ار او اللي هو لو نومبر دونفون مضروب في 10 بوغ شاك اونفون. احنا حسبنا لا بارتيسيباسيون بالنسبه ليه الا كان ماريي. داكوغ. غادي دابا نخليو البلافونمون حتى للتالي. داكوغ. ولا نديرو البلافونمون هنا ما كاين مشكل. احنا غادي نديرو هاد لوكا في التحليل ديالنا غادي نديرو لو بلافونمون لداخل. كاين مشكل اللي غادي يقولك لا نخلي حتى نشوف لو سالير وندير هاد لو سين تاع البلافونمون نديرها على برا. ما كاين مشكل بهاد لوكا. احنا ليسونسيال هو انك لو ريزونمون لي ريزونيتو خصك تحطلو لي سي ديالو كاملين. دونك انا بالنسبه لي غادي نجي هنا وغادي نقول له سي. داكوغ. غادي نقول له سي لا بارتيسيباسيون تاعنا اكبر من واش؟ اكبر من 50. داكوغ. غادي نجي نحط هنا الفانسي ديال هاد السي وغادي نجي هنا وغادي نقول له ودي لا بارتيسيباسيون خصك ترجعها لي الله تساوي
يلاه تساوي 50 ما تفوتهاش. دونك لا بارتيسيباسيون ديالنا ما تفوتش 50. داكوغ. ابخي احنا كملنا هاد السي هذا. داكوغ. هاد السي كملنا، هاد السي كملنا، وهاد السي كملناه. غنخرجو دابا برا. داكوغ. غنخرجو دابا للسي، غادي نخرجو للسي على الاكستيريور. داكوغ. غنديرو واحد شويه بحال هكا باش نربحو دو لاسباس، نديرو بحال هكا بوغ غاني دو لاسباس. غادي نجي ونديرو هكدا، نديرو هنايا، نحيدو هاد لاسباس هذا. فوالا. نخليو هنا كوميم واحد 15. فوالا. داكوغ. تلاحظو هنا. الوغ هنا وصلنا هنا. دابا اش غادي نديرو هنا في هاد لو كا هذا. داكوغ. هنا شنو غادي يكون عندنا؟ قلنا غادي يكون عندنا سي واحد اخر، ولكن سي على من؟ سي على لو سالير. حنا دايرين سي سالير. الا كان لو سالير اكبر من 6000، ولكن انت من غادي تجيب هاد السالير هذا؟ هاد السالير هذا حتى هو شنو غادي يخصو؟ حتى هو غادي يخصو افيشي، ياك؟ غادي يخصو s'il vous plaît ياك saisir votre salaire. voilà. s'il vous plaît saisir votre salaire. وغادي يخص يكون عندنا لير سالير. داكوغ. تقدروا تسميوها سالير، تقدروا تسميوها اس، غادي نجيو نزيدوها مع غيال، كاين مشكل. داكوغ. الا كان هاد لو سالير ديالنا اكبر من 6000 درهم، اشنو دائما انا كندير هكذا، كندير الفانسي نتاعها وكنرجع نخدم لداخل. لا بارتيسيباسيون ديالنا قلنا الي ماجوري بشحال؟ الي ماجوري داكوغ ب10%. انا شرحت علاش. غادي ندير مضروبه في 1.1 باش نزيد عليها 10% نتاعها. متفقين؟ كاين اللي غادي يريد ليكزارسيس هنا. داكوغ. كاين اللي غادي يريد ليكزارسيس، غادي يقولك صافي انا بالنسبه ليا فاش غادي نسالي غادي نجي غير نقول لوتيليزاتور، غادي نقول له افيشي. داكوغ. غادي نقول له افيشي. فوالا. لا بارتيسيباسيون داكوغ دو باترون اي. غندير جوج نقطات وغادي نجي نسد لاكولاد هنا. داكوغ. نجي نسد لاكولاد هنا، وهنا غادي ندير فاصله وغادي نجي نقول له بارت. داكوغ. صافي. وكاين اللي غادي يبغي يسيزي لو مونطون تاع لو روبا، شحال يساوي لو روبا، ويخرج لي لو بري اكزاكت. يعني باغ اكزومبل غادي يجي هنايا وغادي يقول باغ اكزومبل غادي يقول لا بارتيسيباسيون دو باترون بالبورسونتاج، باسكو هادي تقدروا تزيدوا لها هكا، تقدروا ديروا لها بحال هكا باش تجيب البورسونتاج. سينو غادي كاين اللي غادي يجي هنا غادي يقول افيشي. داكوغ. وغادي يقول s'il vous plaît voilà saisir le prix du repas. d'accord. saisir le prix du repas. وهنا غادي يجي يدير لير بري، غادي نفترضوا هاد البري غادي يكون حتى هو غيال. ها هو فاصله، غادي نديرو بري باغ اكزومبل. دونك غادي نديرو لير بري. وانت هنا اشنو غادي تافيشي لنا؟ انت غادي تافيشي لنا لو بري. هنا غادي تافيشي لنا لا بارتيسيباسيون دو باترون. هنا غادي تولي اون ديغرام، ما غاديش تبقى بالبورسونتاج. وهنا غادي تافيشي لنا بري، ياك؟ غادي نديرو الاقواس، غادي ندير بري، غادي تافيشي لنا بري بحال هكا مضروب في لا بارتيسيباسيون. غادي تكون 50% ولا 10% ولا 20% مقسومه على من؟ مقسومه على 100 باش يخرج لنا الثمن. داكوغ. اكزاكتومون لا بارتيسيباسيون ديالنا. داكوغ. دونك انت tu as le choix تحبس في لا بروميير هنا، تحبس في غير تافيشيها اون بورسونتاج ولا تافيشيها داكوغ تافيشيها اون ديغرام. داكوغ. فوالا. vous avez votre كود هنايا. غتلاحظوا شويه طويل، ولكن شنو تريتينا فيه داكوغ. تريتينا فيه جميع لي كا. شنو كنقدروا نزيدو هنايا؟ باغ اكزومبل هنا فاش كنقول لكم سكي بيان انك ملي كيكون عندك لو كا بحال هكا كتجي وكدير هنا واحد السطر. داكوغ. هي هاد السي مع هاد السي،
وكتجي تقول بلي هاد السي حتى هي مع هاد السي، وهاد السي مع هاد السي، وهاد السي مع هاد السي، وكنديرو هاد الخدمة هادي حتى مين كنكونو خدامين داكوغ، حتى مين كنكونو خدامين في لي بوكل داكوغ. اي فوالا الانيماتور ديالكم بالقاسم الشاد اللي كيحييكم وكيشكركم على المتابعة ديالكم، ونلتقيو ان شاء الله في فيديو واحد اخر.